السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم قناة عزيز الكويتي او قناة هذا ايام قبل. شلونكم؟ عساكم طيبين؟ بشرونا عنكم، شلون الصحة؟ طبعا يا جماعة، رابط الجروب التليجرام موجود بالوصف، رابط الانتساب، كلكم اشتركوا بالانتساب. هذا في مميزات جدا جدا عالية، يعني لما تكتب تعليق تجي نجمة جنبك، وفي اشياء واجد. يعني الجروب اللي بي يسأل 24 ساعة موجود بالوصف. اللايك والاشتراك الحين، ما راح ابدي لما تسوي لايك. واحد، اثنين، ثلاث، لايك واشتراك. واحد، اثنين، ثلاث، اشتراك. طيب يا جماعة، والله العظيم ثلاث زيوت هذه راح تطلع لكم اللحية. اول شيء زيت الخروع. انا بقول لكم زيت الخروع ما راح يجيب معكم نتيجة الا نتيجة خفيفة بس. تبون اعطيكم الزبدة؟ شوف طال عمرك، الزيت اللي راح يطلع لك اللحية عندك زيت النعناع. زيت النعناع هذا جدا مفيد بروحه، تستخدمه مع ال derma roller وحبوب البيوتين اذا ما عندك البخاخ او مو موجود بالمنطقه، يعني المونوكسيديل. طيب زيت النعناع يا جماعة مفيد جدا. هذا اول زيت، زيت النعناع اول زيت، سجل عندك، رخيص. انصحكم تشترون أربعة خمسة عشان ما تروحون كل شوي وتجون. وال derma roller والبيوتين، حبوب بيوتين راح اشرح هذه. ثاني زيت زيت الروزميري. زيت الروزميري انصحكم فيه، انصحكم فيه، انصحكم فيه مليون مرة. الروزميري في مادة نفس المونوكسيديل، عرفت شلون؟ بس شنو؟ ما تقطع تدريجيا، كل الزيوت ما تقطع. هذه المادة نفس المونوكسيديل بس ما تقطع تدريجيا. زيت الروزميري هذا 100% وفي نفس طريقه المونوكسيديل وطلع اللحية على طول. ثاني زيت. طيب يا عبد العزيز، نبي اخر زيت. اخر زيت، كلهم زيوت هذه كلهم قوية. ثالث زيت يا جماعة زيت الجوجوبا. زيت الجوجوبا هذا طبعا مفيد. لازم طبعا قبل اقول لكم الحين استخدموه واقول لكم طريقه، لازم تستخدمونه يوميا، حتى اول ما تقعد من النوم اكل خلص استعد من الزيت، خله من ضمن روتينك اليومي، لازم يكون من روتينك اليومي. اذا استخدمته يوم، يومين، ثلاث، تجيني القناة تقول لي ما شفت نتيجه، لا، تشوف نتيجه. استمر يوميا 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 يوميا، اقل شيء شهر راح تشوف نتيجة، اسبوعين، شهر. زيت الجوجوبا هذا الزيت. ال derma roller هذه ابر صغيرة تفتح في المسامات، هذه ضرورية ضرورية تستخدمونها، ضرورية ضرورية. ال derma roller وحبوب البيوتين ضرورية 10 مرات، ضرورية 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 ضرورية. حبوب البيوتين قوة 10,000، ضروري قوة 10,000. يا جماعة قطوا فلوسكم على شيء تستفيدون منه، مو تقطون على زقاير وما ادري شنو. زيت الجوجوبا، زيت روزميري، وزيت النعناع، وزيت الجوجوبا، هذا الزيوت اللي فعلا طلع اللحية، جربتها. طيب، وحبوب البيوتين قوة 10,000 قلنا، وال derma roller. بس لا تنسون اللايك والاشتراك، ضروري يا جماعة تشتركون بالقناة، وجميع الروابط بالوصف. تمام؟ وسنابي هذا هو سنابي، شوفون سنابي، هذا سنابي الوحيد اللي قبل تبند، تبندت بدون سبب. على العموم ما علينا، هذا هو سنابي، كلكم ضيفوني، اتشرف فيكم. ورابط التليجرام موجود في الوصف، ورابط الانتساب. يا جماعة الله يخليكم اشتركوا بالانتساب، ما راح تخسرون شيء، اشتركوا وشوفوا الفائدة، جرب. اكتبوا لي شو انزل مقاطع بعد، المقاطع الجاية اكتبوا لي يا جماعة، كلكم اكتبوا لي، الله يسعدكم يا رب. بس هاي نهاية المقطع، اتمنى ان يكون يعني وصلت لكم معلومة عدل.